خد تعالى. ما عندكش شغف ها؟ ما انا سامعك، مصيحك طرب، اعمل لك ايه؟ مفيش حاجه اسمها شغف اصلا؟ طيب عشان انا زهقت من الحوار ده كله، تعالى نعرف يعني ايه الشغف اصلا، وايه العمليه اللي بتحصل في دماغك وبتحصل في جسمك علشان يبقى عندك شغف او يبقى ما عندكش شغف. وانت كده كده في الحالتين بتبقى تحت البطانيه، مش فارقه كتير، بس يلا هنشرح وخلاص. على الله يتمر. انا اضحي بحياتي عشان خاطر جوز العيون دول. عشان نشرح الشغف يا معلم، فاحنا محتاجين هرمونين مهمين جدا في الجسم. اول هرمون هو الدوبامين، والتاني السيروتونين. طب ايه الفرق بين هرمون الدوبامين وهرمون السيروتونين؟ هرمون الدوبامين دوت هرمون السعاده، انما هرمون السيروتونين هو برضه هرمون السعاده. مش معقول يخرب بيتك، انت بتجيب الكلام ده منين؟ بجد بقى ايه الفرق بين هرمون الدوبامين وهرمون السيروتونين؟ هرمون الدوبامين هو هرمون السعاده، ولكن بيفرز في الجسم اثناء قيامك بالعمل. يعني ايه؟ يعني انا مثلا دلوقتي بروح العب كوره، انا بروح ايه اللي بيخليني استمتع واروح واتكسر كل مره؟ هرمون الدوبامين، ان انا بحس بالسعاده وفي الفتره اللي انا بلعب فيها، فانا اقدر اقول على دي شغف، ان انا شغفي في الكوره. السيروتونين يا معلم دوت بيفرز بعد ما بتخلص الحاجه كمكافاه. يعني ايه؟ يعني انا دلوقتي رحت لعبت كوره، خسرت، برجع متعكن يعني فاهم، رحت لعبت كوره كنت مبسوط جدا وانا بلعب في الملعب، بعد ما طلعت من الملعب انا زعلان. طب زعلان ليه؟ علشان خسرت، فاهم؟ فانا كده ما خدتش هرمون السيروتونين، خدت هرمون الدوبامين بس. طيب لو انا حبيت اخد هرمون السيروتونين، لازم احس بالانجاز، احس ان انا عملت حاجه معينه، رحت لعبت كوره وكسبت مثلا، فانا بعد ما كسبت حسيت بهرمون السيروتونين، فانا اتبسطت اكتر ان انا كسبت، يبقى انا خدت الدوبامين والسيروتونين. يعني ايه بقى السيروتونين؟ اللي هو بيفرز بعد ما بتخلص اي انجاز، سواء كنت بتحبه او ما كنتش بتحبه. يعني احنا دلوقتي مثلا بنذاكر، فانا خلصت مذاكره ودخلت الامتحان في الفاينل وجبت درجه كويسه، انا ما كنتش بحب اذاكر، فانا ما خدتش هرمون الدوبامين وما كنتش بحب اذاكر، فدي حاجه اصلا مش شغفي. يعني انا مفيش حد هتلاقيه بيقول لك انا شغوف بالدراسه، بيبقى امراض عقليه الحاجات دي. فانت دلوقتي ذاكرت، تعبت في المذاكره وانت اصلا ما بتحبش المذاكره، ودخلت الامتحان جبت درجات كويسه، فانت تمام يا معلم. المهم بقى دلوقتي احنا بنتكلم في الهرمونات. دلوقتي طلع عندك هرمون السيروتونين. هرمون السيروتونين ده هرمون السعاده بعد احساسك بالانجاز. ايه الفرق في تاثير الهرمون نفسه على جسمك؟ هرمون الدوبامين بيديك طاقه، حيويه وفرح، يعني انت بتبقى مبسوط وفرحان وبتاخد طاقه وحيويه، فده بيفرز اثناء قيامك بالعمل علشان تكمل العمل ده بطاقه وحيويه. يعني لما تلاقي واحد مثلا بيقول لك انا شغفي كره القدم مثلا، بيروح كل مره بيتضرب وبيرجع متكسر وبيروح تاني مره علشان هو بيحس باحساس الدوبامين ويبقى مبسوط مهما كان بيتضرب جوه، بيبقى مبسوط. طب ايه اللي بيعينه على ان هو يروح يتضرب؟ هرمون الدوبامين، على عكس هرمون السيروتونين. هرمون السيروتونين ده بيجي بعد ما بتخلص المهمه وبتحس بالانجاز. تاثيره على الجسم ايه بقى؟ واحد، الخمول والتعب والاحساس بالارهاق وانك عايز تنام. جميل يا معلم؟ شاف كل ده مع انك فرحان، بس كل ده يعني حاجات سلبيه، تحسها حاجات سلبيه، بس هي ده الصح. يعني انت بعد ما بتحس بالانجاز فانت خلاص خلصت اللي عليك، فاهم؟ ننام بقى، فاهم؟ هي دي فكرته. هرمون السيروتونين ده بيديك سعاده عادي. هرمون الدوبامين بقى ده بقى اهم واحد، بركز لي عليه. ده لما بيفرز اثناء قيامك بالعلم. يلا يا عم الحاج، يلا يا عم الحاج، احنا ناقصين لبخه في الكلام، ناقصين لبخه. ده لما بيفرز اثناء قيامك بالعمل بيديك الطاقه والحيويه، هو ده مصطلح الشغف. يعني ايه بقى يا معلم؟ معلش انا خدتك في حته طويله كده شويه، بس هو ده مصطلح الشغف. يعني ايه شغف اصلا؟ يعني انا بعمل الحاجه وانا بحب ان انا اعملها وانا مستمتع بيها، الحاجه اللي بتخلي عقلك يفرز هرمون الدوبامين وانت بتعملها، هي دي شغفك. انما الحاجه اللي بتعملها وبتحس بالفرح بعد ما بتخلصها، هو ده هرمون السيروتونين اللي بيخليك تحس بالانجاز. ده بيجي بعد اي حاجه بتعملها في حياتك. يعني انت لو رحت غسلت المواعين، فاهم، لمامتك ومامتك قالت لك شكرا يا حبيبي، فانت كده خدت هرمون السيروتونين. بس كده يا معلم، احنا كده شرحنا يعني ايه الشغف. طب دلوقتي بقى اللي بيقول لك انا ما عنديش شغف ده بيقولها ليه؟ اولا مفيش حاجه اسمها انا ما عنديش شغف، اسمها انا ما عنديش هرمون الدوبامين بصوره عاليه. والشخص اللي كان بيرد عليه بيقول له ان مفيش حاجه اسمها شغف. هي في حاجه اسمها شغف لو احنا مثلنا البروسيس بتاعت ان جسمك بيفرز هرمون الدوبامين، لو قلت عليها انها شغف فعلى كده بقى في شغف. ليه بقى هرمون الدوبامين دوت بيقل بعد فتره؟ لان انت
للاسف ما بتلاقيش تحدي. ليه بقى؟ هقول لك. الناس دلوقتي اكتر الناس اللي لما يبقى عندها شغف بيبقى عندها شغف في الرياضات. يعني مثلا واحد يقول لك انا شغفي في الكوره، انا شغفي في البوكسنج، انا شغفي فاهم في الرياضات. ليه؟ لان كل ماتش فيه تحدي، كل ماتش انت مش عارف انت هتكسب ولا هتخسر. هرمون الدوبامين بينقص لما ما بيلاقيش تحدي واثاره في الحاجه اللي انت بتعملها. نيجي بقى في انك تعمل ايه لما بتفقد الشغف. جميل. في الحاله اللي انت بتفقد فيها الشغف ديت، انت محتاج دلوقتي ترجع تحس بالمسؤوليه. لو انت اولا مش حاسس بالمسؤوليه في الحاجه اللي انت بتعملها فما تعملهاش. دي اول حاجه. جميل. فاول حاجه انك تحس بالمسؤوليه. تاني حاجه بقى وانك انسان حاطط لنفسك هدف كبير فشخ، فاهم؟ فانت المفروض تقسم هدفك. يعني ايه تقسمه؟ يعني انت مثلا عندك هدف تتعلم لغه برمجه جديده، فدلوقتي انت عندك لغه البرمجه جديده، فتروح مدور الاول على الريسورسز بتاعتك والمصادر اللي انت تتعلم منها، بتاخدها يا معلم تروح مجزأها بقى وتحط لنفسك تحديات. انا النهارده فاهم هاخد 3 سيكشنات مثلا من الكتاب الفلاني، النهارده هاخد مثلا 4 فيديوهات من اليوتيوب عن الموضوع الفلاني، فاهم؟ وتحط لنفسك تحدي ان انت لازم تخلصه النهارده، ما ينفعش يخلص غير النهارده. حاول وانت بتشتغل مثلا سؤال برمجه، مثلا قال لك برمج مش عارف برنامج يعمل كذا كذا كذا، فانت دلوقتي بتكتب الكود اللي انت هتبرمج بيه، وانت بتكتب الكود انا عايزك تحدى الكود كده. لو انا هكتبك مثلا في خلال 15 دقيقه، فاهم؟ خد الموضوع كانه لعبه وتحدى نفسك. طول ما في تحدي في دوبامين، فاهم؟ تحدي ايكوال دوبامين. كل ما التحدي بيكبر وكل ما التحدي بيحسسك فاهم بنشوه كده اكتر، بيبقى فيه دوبامين اكتر، وبعد ما بتخلص التحدي بيبقى فيه سيروتونين اكتر، فاهم؟ لان انت بتحس بالانجاز اكبر. ثالث حاجه، بطل تستنى الشعور المثالي وتستنى الشغف المثالي. فكر نفسك على طول بان انت مثلا شبه العربيه. انت دلوقتي معاك عربيه، فانت لو كل مره عشان تمشي بالعربيه محتاج بنزين 95 فانت مش هتتحرك، لازم تحط بنزين 80 وفي بنزين 92. يعني حاول تحط البنزين اللي معاك. مثلا انت دلوقتي معاك ايه؟ فقر مثلا حاسس بان انت فقير، فانت عندك مسؤوليه دلوقتي انك تبقى غني، انت محتاج تكون نفسك ومحتاج يبقى عندك مسؤوليه، فده بنزين 80، ده بنزين معفن فشخ بس هيمشيك، انت فاهم؟ وعندك بنزين اللي هو الشغف بقى، اللي هو الدوبامين بقى والسيروتونين اللي بيطلعوا فجاه دولت، اللي هو البنزين ال 95، فدول لو اتحطوا تمام وزي الفل، فاهم؟ انما لو ما اتحطوش فانت عندك بنزين 80 انت شغال بيه. حاول على طول تفتكر ان مفيش حاجه اسمها كلمه شغف كده من بره، الشغف ده الاطار الخارجي. حاول تفهم وتفكر ان الشغف هو عباره عن الدوبامين. يعني كل مره كده تفتكر فيها انا فقدت الشغف، لا افتكر انت فقدت هرمون الدوبامين، وانت لسه في عقلك المكنه اللي بتطلع الدوبامين ده عادي، فانت ممكن تطلعه في اي وقت، فاهم؟ دوت مش شغف وبس كده كلمه انت رميتها علشان تشيل المسؤوليه من عليك، لا انت عايز تعرف ان الشغف دوت هو عباره عن هرمون الدوبامين. فيلا نفرزه بقى. نفرزه ازاي؟ تحدي، اثاره، اهم كلمه تحدي، حط تحتها مليون خط. رابع حاجه بقى يا معلم، حاول تخلي اهدافك مؤثره، يا عليك يا الناس اللي حواليك. يعني خلي الهدف اللي انت بتعمله والحاجه اللي انت بتعملها حاليا تكون بتأثر يا عليك بشكل ايجابي طبعا، يا اما على الاخرين بشكل ايجابي. ده بيزود عندك هرمون السيروتونين اللي بيتفرز في الاخر. مثلا واحد بيحب يكتب روايه، مثلا بيحب يكتب عموما، الفكره ان انت دلوقتي وانت بتكتب الروايه عشان يفضل عندك هرمون السيروتونين وهرمون الدوبامين وانت بتكتب كل قطعه، فكر ده هيأثر على الناس ازاي. يعني فكر كده وتخيل الناس بعد ما تقرا الحته ديت هيبقى رياكشناتهم ايه، وانت بتفكر في رياكشنات الناس هتحس بان انت فاهم ايوه ده هيعمل كذا، ايوه ده هيتبسط قوي، فاهم؟ هيفضل عندك حماس، هيفضل عندك تحدي انك كل مره وانت بتكتب بتحاول تخلي اللي قدامك يتفاجئ اكتر، بتحاول تخليه وهو بيقرا رياكشناته تبقى اعلى، فانت كل مره بتحاول تخليه هو كمان يوصل لحاله من الدوبامين اكتر، فاهم؟ طيب انا اعمل ايه لو انا اصلا ما عنديش شغف من الاول، وان انا اصلا مش فقدته، انا اصلا هو ما كانش موجود، فاهم؟ انا انسان اصلا عايش بلا هدف. اي حاجه هتجربها، جرب رياضه جديده، جرب تتعلم حاجه جديده، جرب تعمل حاجه جديده، اهم حاجه ما تفضلش قاعد. يعني انت ما تفضلش قاعد على السرير كده وتقول انا ما عنديش شغف، لا، ما هو انت قوم جرب يا حبيبي. ما هو الشغف ده قلنا انها حاله الدوبامين اثناء القيام بالعمل، واللي بعدها السيروتونين بعد القيام بالعمل، يعني يا اثناءه يا بعده، مش هينفع يبقى قبله، انت فاهم؟ فانت لازم تعمل حاجه اصلا، فقوم جرب اعمل اي حاجه، يمكن تحس ساعتها بالدوبامين، تعرف ان دي شغفك. بس واحنا كده وصلنا لنهايه الفيديو. احب اقول لك شكرا انك فضلت تسمعني لحد دلوقتي، وحابب افكرك ان الشغف دوت مش حاجه سحريه بتطلع فجاه، دوت عباره عن تفاعل بين عقلك واهدافك واحساسك بالمسؤوليه. فلما بتحس بالمسؤوليه بتبدا تنتج العمل، ولما بتعمل العمل بتبدا تحط له اهداف، بعدها بيجي الشغف. حابب اقول لك حاول وانت بتحط اهدافك يكون هدفك يا بيفيدك يا بيفيد الناس، علشان تاخد هرمون السيروتونين في الاخر برضو بيديك دافع وبيديك شغف انك تكمل. اهم حاجه ما تنساش الاشتراك بتاعك في القناه، تحط لايك وروق عليا انت بقى، فاهم؟ مش هوصيك.